اللهم حصن أولادي بحصنك الحصين من كل مكروه ومن كل عين ومن كل شر ومن كل بلاء. يا رب لا تحرمهم العافية ولا تكلهم إلى أحد من خلقك، وأعيذهم بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأعيذهم بك من الهم والحزن والعجز والكسل. يا رب كما حسنت خلقهم حسن أخلاقهم وافتح لهم أبواب الخير، اجعل أيامهم القادمة قطافا من السعادة وثمارا من المسرة وخيرا يلازمهم ولطفا يحيطهم من كل جانب ومع كل طريق. اهدهم إلى صراطك المستقيم واصرف عنهم زيغ الشهوات ولوعة المنكرات وصحبة السوء. يا رب الأمنيات التي أودعوها عندك ودعوات التي رفعت إليك فيهم بالخير حققها يا رب، واجعلها واقعا يسعدون به بكرمك وجودك.